إيه يا أمي، ليت قلبك الحاني أخبرني الحقيقة، ليتك كنت تعاملينني بقسوة حتى لا أشعر بالضعف الآن والعالم ينهشني بلا رحمة. كنت أتمنى أن آتي إليك يوما فتردني أسماعك خائبة، كنت أتمنى أن آتي إليك يوما بالشكوى فيتبرم وجهك بالحنق والغضب والسأم بدل تلك الابتسامة الصادقة التي كانت ترتسم على محياك مهما اشتد بك التعب. أما كان عليك أن تنهري لساني وتحثيه على الصمت؟ أتراه يفقه ما معنى الحرمان؟ أتراه يدري أن الكلام له أوان؟ أتراه سيقابل يوما بالصد والهجران؟ ما سمحت روحك الجذلى بي أن تجعل الهم يسكنني دبرها؟ كنت إذا ما تعلقت عيناي بالسقف وتسمرت في مكاني لأتيها بفكري تباغتينني بحضنك وتمسدين شعري بيديك وتسألينني بإلحاح عن حالي لأنفجر بحجرك بالبكاء والشهيق حتى ترتاح سريرتي فأهدأ، ثم أقص عليك نجواي ليغالبني النعاس فأستغرق بالنوم وجفناك ساهران في سهد ليرعياني.